تلعب نهائي ولا افتتاح دوري انت يا زلمة؟ اذا من رمثا واقفين يا زلمة، 89 جيب فيكم جول يا زلمة. اذا اقسم بالله، اقسم بالله لا اللعيب زلام ولا الادارة زلام. رئيس النادي يروح قبل شلبايه يا زلمة. اذا جيبوا لنا بشار يا اخوان، بشار تعب على النادي، بشار تعب على النادي. احنا مسكرين اشغالنا ومتركين دراستنا وجايين نحضر مباراة يا زلمة. اذا والله ما هي نهائي هاي يا زلمة. بقول لك في لاعب ايش؟ ناشئ، في أشرب لاعب مية ناشئ زمزم. يطلعوه، احمد ابو زمع يطلعوه. قضيتوها اكل شاورما، اكل شاورما، بالنهاية احنا اكلنا زنجر مش شاورما. في اول شغله في ضربتين جزاء ما حسبهنش الحكم، ضربتين جزاء، ضربتين جزاء ولا اطلع عليهن الحكم، دار وجهه ولا رايح. مزبوط، احنا لازم نفوز ومعنا فرصة نفوز فيها، بس خلص ربنا شاء انه خلص ما في دم. طبعا الحكم بديش ادعي عليه، ضيع علينا نقطتين، جبنا جول وما سجل، الله لا يسامحه. يعطيك العافية. يعني هو هذا رئيس نادي قبل باسبوع بيحتفل، بروح لي على النادي على غمدان بيحتفل وبدناش نحتفل. هذا رئيس نادي؟ جاوبني، هذا رئيس نادي؟ الله لا انت يسامحه. بتحتفل قبل باسبوع، قبل باسبوع بتحتفل رئيس نادي وفيش احتفالات والدوري وما الدوري. يا عمي هذا رئيس فاشل، الحق على الجمهور، هذا ما يصي يوقف ويقلعه. والله يا هشام اسمع، اذا مش عاجبك اشرب مية زمزم. والله بدي اشرب. والله حرام.